السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الفل، صباح السعادة، صباحكم زي العسل بزيادة. أحلى صباح عليكم يا رجالة، وأحلى صباح على كل راجل جدع بيتابعنا. النهاردة كلامنا حلو، كلامنا عن الحمام البايظ. لو حمامك بايظ على دورة جنبك، لو حمامك بايظ على غاوي تاني، إيه السبب اللي بيخلي الحمام ده يبوظ؟ وإزاي بنصلحه الحمام البايظ؟ وهل الحمام البايظ ده ممكن يجيله في يوم يتضرب؟ أكيد هيتضرب. طيب إيه الأسباب يا أبو حازم؟ الأسباب اللي حمامك لما بيطلع ياخد مع الغاوي ده، فالغاوي بيسقط بيك، بينزل بيك، بياخد حمامتينك وينزل بيهم. طبعا هنا حمامك بيفضل داير معاه. لو دوروا يومين تلاتة ورا بعض وانت ما لحقتش نفسك، حمامك باظ على الغاوي ده. هتفتح حمامتينك بعد كده، هتلاقي حمامتينك عارفين السكة راحوا رايحين داروا حتى لو مفيش حمام. طيب ايه المشكلة اللي هتقابلك هنا بقى؟ المشكلة اللي هتقابلك اللي بعد ما الحمام ده يبوظ هيتضرب. بعد ما الحمام ده يبوظ هيتضرب. طب لو انا عاوز اعالج المشكله دي، اعالجها ازاي؟ لو انت حمامك بايظ وانت بتفتح بالنهار، فانت لازم تغير الميعاد بتاعك، لازم تغير ميعادك، لان هتلاقي نفسك بتفتح الحمامتين هوب على الغاوي، هوب لالا، وين. يبقى انت احسن لك تعمل ايه بقى؟ تجرهم وتجري تقعد مع الغاوي تتفرج عليهم من فوق منه. فدي حاجه بتزعل اجدع غاوي لما حمامتينه يبوظوا على غاوي. فانا عشان ما اقعش في الموقف ده، لو انا بفتح حمام بالنهار وجنب مني حد بس بيسقط بحمام، اقرب منه بميعاد تاني، اعمل لنفسي ميعاد تاني بعيد عنه وافتح في ميعاد تاني. دي رقم واحد. رقم اتنين بقى، طب لو انا ابو حازم حمامي حمام تماسي وبايظ، طبعا هنا مفيش تغيير ميعاد، هنا مش هتعرف تخلف معاه، لان التماسي كله قبل المغرب بربع ساعه بيفتح، فلازم القرص يتنصب. فمفيش حاجه اسمها دلوقتي ولا قرص بيتنصب ولا قرص كنافه، كلها على البايظ. فبتلاقي حمامتينك مثلا كل غاوي مثلا غاوي جنب منه هوب هوب وبيقعوا، فغاوي وقع لغاوي حمامتين وبوظهم. ما هي بتبان القدرات هنا بقى. ممكن يكونوا اتنين حريفه عايزين يبوظوا لبعض، ممكن يكون في اتنين غواي حريفه جنب بعض عاوزين يبوظوا لبعض، وممكن يكون في اتنين غواي جنب بعض فيهم واحد حريف عن التاني يعرف يبوظهم له. طيب انا بقى حاجه على الغاوي الضعيف ده، هتعمل ايه مع الحمامتين اللي باظوا على الغاوي اللي جنب منك؟ رقم واحد، لو انت بتفتح تماسي، انا قلت لك لو بتفتح بالنهار ومكشف الحمام، غير الميعاد واخلف، اخلف. طيب لو انت بترمي تماسي، طبعا مفيش تماسي اليومين دول خلاص، بتيجي على الحمامتين اللي انت اول ما بتجرهم، يعني انا مثلا برمي 30 واحده، بتشوف الحمامتين اللي بيبداوا يتقلبوا وبيجروا الاول ويروحوا على الغاوي ده، هتلاقيهم دايما في اول الحمام. تلات اربع حمامات، حمامتين، حمامه، دول تقفلهم، دول هتقفلهم. طيب وباقي الحمام ابو حازم، باقي الحمام ده يطلع في العتمه، يطلع في العتمه ياخد علقه موت. يعني بعد ما الغوايه تطلع واللي يسقط يسقط واللي يطير يطير واللي يقع يقع، وينزلوا دورتهم، انت تفتح. ولما تيجي تفتح الحمام ده، فتحه تحت الشبكه الاول. ليه بقى؟ انت هنا غيرت ميعاد تفتح الحمام بتاعك، هتيجي تجر على الحمام مش هيطلع، هتلاقي حمامتين تلاتة أربعة 10 طلعوا والباقي قاعد في الباب ما طلعش لأنه اتأخر عن ميعاده ومش ميعاده. هتحصل معاك. فأنا أعمل إيه؟ أطلع ال 30 واحدة بتوع تحت الشبكة وأشيل منهم الحمامتين تلاتة اللي هم بيرموا وشهم على الحمام البايظ، وأبدأ على الحمام اللي مبوظك، وأبدأ اشد الشبكه عليهم واطلعهم. طب العتمه امتى يا ابو حازم؟ بعد ما تلاقي الغوايه كلها بدات تنزل دورتها، هو اصلا مش هيطلعوا يشتغلوا، ما هيفضلوا في الدوره والله بكلمكم بجد. بعد ما تنزل دورتها والدنيا تبدا تعتم بعد صلاه المغرب، يعني تقدر تقول ايه، والناس بتصلي المغرب او بعد صلاه المغرب، ابدا اشد الشبكه واطلعهم واديهم علقه موت. مش علقه موت بالكربوج افضل اضرب فيهم، لا، احط لهم الرايه واقف لهم وعلى الضلمه، ما تنورش لمبه، على الضلمه. ادي الحمامتين دول علقه لمده 4 5 ايام، لمده 4 5 ايام، واطلع بعد كده
تحاول تكون انت عامل جرارات تانية او حمامتين تاني تاخدهم بايدك كده من سكة تانية، يا اما تكون مشخورهم في سكة تانية، وتبدأ تفتحهم مع الحمامتين يجروا اتجاه تاني. يعني لو انت حد بيبوس جنبك كده، فانت هتعمل جرارات تجر كده. ليه؟ عشان حمامك لما هتيجي تجر عليه بعد الاربع خمس ايام دول اللي انت زنقتهم فيه في الضلمه وعلمتهم الادب فيه وعطيتهم العلقه صح بالفلكه، هيطلعوا الحمامتين بص مصروخين وعاوزين يطلعوا يشتغلوا ويمشوا. فلازم يكون في جرار مساعد هنا بقى، 2 3 جرارات كده يساعدوك اول ما الحمام يطلع يعملوا كده، فالحمام هيروح معاهم. طب الحمام اللي هم كانوا بايظين عليه مش هيبصوا له، انت عملت معاهم الصح. هتلاقي بقى الحمامتين اللي بايظين بقى يعملوا ايه بقى؟ يفضلوا يصفروا ويشوروا ويخبطوا عشان يطلعوا يطلوك، ومش هيعرفوا يطلوك. ليه؟ لان هم جعانين. طالما حد بيبوظ لك حمامك فالحمام بيبقى جعان، حمامه بيبقى جعان، ده عشان عاوز يبوظ لك الحمام. ده بالنسبه للتماسي. لو انت في تماسي طبعا احنا زي ما احنا قلنا التماسي بيبتدي في شهر اخر مثلا شهر 12 معاك لحد شهر 4، لو شهر 5 شغال ماشي. فبتفضل ترمي تماسي في الاربع شهور دول اللي احنا اصلا ما بنشوفهمش بقالنا سنين، خلي بالكوا يعني. طب لو انت بترمي بالنهار يبقى حاول تخلف ميعادك بينك وبين الغاوي. حمامك بيبوظ ازاي؟ انت بتطلع حمامك ياخد الغاوي ينام بيك، يجي الحمام يطلع منه تقوم انت عطيله شواره مردده تاني. عامل زي ايه؟ زي الحمام اللي ما بياخدش. لو حمام ما بياخدش وطالع سالك وانت عاوزه ياخد، ما انت بتفضل تردده، يجيلك بتردده، الرايه في وشه، الشواره في وشه، الصفارتين، الرايه في وشه، يجيلك بتردده، غصب عنه هيطلع ياخد ويلزق. يبقى هنا الحمام ده برضه كل ما هيجيلك وتردده هيبقى غصب عنه هيطلع يلزق ويعشق. يبقى انت اللي بتصلح حمامتينك وانت بايدك اللي بتبوظ حمامتينك. دي حته تبويظ الحمام. لو حمامك بايظ على غاوي تعرف تصلحهم ازاي، وحاول على قد ما تقدر وانت بتحد الحمامتين دول في الحد والجرد. في حد الحمام حاول حمامك ما ياخدش في التهويه شويه، يعني معنى صح كده انا هويت وبدات اسخنهم وبدات احدهم وامشيهم. حاول الايام دي، لان هو دوت اللي الحمام هيتبنى عليه في التماثل. اللي انت هتعمله في الحد هو ده اللي هيتبنى عليه الحمام في التماسي. يعني لو انا في الحد اتعودت الحمامتين يطلعوا يمشوا، في التماسي هيتعودوا يطلعوا يمشوا. لو في الحد لقيت مثلا حد بيطلع لي بياخد فيا وبينام وانا سبتهم له، اعرف اللي انت في التماسي الحمامتين دول هيفضلوا يقضوا معاك الموسم كده وهيبقى صعب عليك تصليحهم. فانا من الاول كده بقول لك بالنهار بتغير ميعادك بعد تهويه الحمام وتشميس الحمام، بتهويهم فك كسلهم بياخدوا الدش بتاعهم، تبدا تدورهم فوق بتسخنهم شويه، بعد كده نبدا نسلكوهم ونمشوهم ونحدهم ونبدا نجردهم لو فيهم حمامتين جداد. وبعد كده ولما تيجي تجرد ما تجردش على غاوي واحد، لازم تجرد على كذا غاوي. وما تجردش على غاوي ضعيف، لازم تجرد على غاوي جامد، لازم تجرد على غاوي جامد. ليه؟ الغاوي الضعيف مش هيعرف يجرد لك الحمام. الغاوي الضعيف مش هيعرف يجرد لك الحمام. الغاوي الجامد هو اللي هيجردهم لك صح، اللي هيطلع منه هيبقى الفرد دوت عاصي عليه. لكن الغاوي الضعيف ممكن يكون فرد ضعيف ويروح منه فلس، هيروح فلس منه معرفش يشتغل عليه معرفش يظبطه. ونصيحة لوجه الله، لو حمامك باظ هتعمل حسابك انك هتكلف وتمسق وتخدم وتنظف وتجر وحمامك يجري على دورة تانية. هتلاقي نفسك بتنزل من باب الغاية تقعد مع الغاوي التاني، يقول لك عايز ايه يا عم؟ اقول له جاي اتفرج على حمامي. والله هو مش هيدور عندك، هيفضل داير عنده، وكل يوم بقى يرن لك واحده منهم في التانيه كل يوم. مهما كانت الحمامه جامده طالما باظت على دوره هيتاكلوا. طالما عشقوا دوره، الحمام بيعشق رجاله، الحمام بيعشق، الحمام بيعشق بعضه، الحمام بيعشق بابه، الحمام بيعشق دوره، الحمام بيعشق غيه، الحمام بيعشق مركن، الحمام عشق زي ما احنا بنعشقه كده بالظبط. هو بيعشق كل حاجه. ارجو ان الفيديو يكون عجبكم، وتحياتنا ليكم ولكل مشتركينا المحترمين جوه مصر وبره مصر. تحياتنا لكل الوطن العربي، وبشكركم يا رجاله على احلى هديتين قدمتوهم لينا، وبشكركم على دعمكم المستمر. الناس المحترمه كلها تحياتي طبعا لعم حسين السبكي
وتحياتي لابو يمنى، والف الف الف مبروك ابو يمنى على المولود الجديد، وربنا يكرمك يا رب ويكرم الناس كلها. احلى صباح عليكم واحلى صباح على كل الناس، وكتير بتقول لكم تعالوا اشربوا شاي معانا يا ناس. السلام عليكم.